أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. और बता, कमेंट करने में एटीएम से पैसा कट के क्या? चलो कमेंट करो।